السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. في وسط الوصفات الجديدة لازم نرجع لوصفة قديمة وللتراث القديم. ازاي نعمل مرقة الفراخ او شوربة الفراخ بطريقة كده جميلة وشهية. ودي الوصفة اللي انا معتمداها من اول قلت يا مطبخ. تمام. الاول بجيب حلة كده بحط فيها قطع من الدهن. تمام. قطع الدهن لازم تكون الحلة سخنة. انزل عليها بقطع الدهن تكون متقطعة كده متوسط. وكمان هنزل عليها ب3 معالق كبار من الزيت. بستناهم كده زي ما يكون هنحمر الدهن، بس هو مش بيتحمر، هو بيسيح بمعنى اصح. في المرحله دي زي ما انتم شايفين بضيف بصلايه بحطها زي ما هي. مش بحب اقطعها عشان الشوربه هضطر اصفيها في الاخر. وبحط جزر، وبحط ورق لورا، و3 فصوص حبهان، 3 ل 4، يعني حسب الرغبه اللي عندكم، مفيش مشكله. بفضل اقلب في التوابل دي كويس جدا، يعني مدة دقيقة دقيقتين. وبعد كده بنزل سواء باللحمة او بالفراخ اللي انا يعني هطبخه في الوقت ده. رجاء اللي بيشوفني ما ينساش اللايك ويشترك في القناة لو كان اول لسه مرة بيشوفني. هنا نزلت اهو بقطع الفراخ يعني ما تقلقوش مش هتلزق، لان انا هديها صدمة زي ما بيقولوا، صدمة نقفل المسام بتاعتها علشان ناخد بقى شوربة ومرقة كده يعني محترمة من الاخر. ادي ضفتها، وبعد كده بضطر بقى اقعد اقلب فيها كده، لان انا مش عايزه احمرها. في ناس بتحمرها وبعد كده بتسلقها، لا انا هنا بديها صدمه. بديها صدمه لغايه ما كل اللون الابيض الفاتح ده يتحول للون كده زي ما يقولوا بيج كده، اللي هي كانها هتبتدي تستوي. هوريكم بعد دقيقه بالظبط الشكل اللي انا اقصده. ومرقة الدجاج او الفراخ بتبقى مفيدة جدا لحالات البرد او الناس اللي عندها نزلات البرد، بتبقى مفيدة جدا. ويا سلام لو مكان الفراخ البيضة تبقى فراخ بلدي، يعني من الاخر حاجة جميلة جدا. هنا زي ما انتم شايفين اهو اديتها. في ناس بتقول ما نحطش الملح دلوقتي عشان بيأخر التسوية، بس الفراخ مش بتبقى يعني مش زي اللحمة، ما بتاخدش تسوية كتير زي اللحمة. وكمان معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ملح وفلفل اسود فقط مش هكتر. وهرجع برضو تاني ابتدي اقلب فيها تقلبتين. شايفين لو ملاحظين يعني هي ابتدت كأنها هتستوي. انا عايزة المرحلة دي اول ما تبتدي بالمرحلة دي يبقى كده هكون محضرة مية مغلية على جنب. هنا بقى هبتدي اقطع وحدتين من الطماطم انصاص بالمنظر ده. بعد كده هبتدي اضيف مية مغلية لغاية ما تغطي سطح الفراخ بالكامل. تمام. وطبعا يرجع يعني حجم الشوربه او المرقه اللي انتوا عايزينها. هتطبخوا بيها ايه؟ صدقوني الطريقه دي هتطبخوا بيها رز، اي نوع خضار انتوا عايزينه. بيطلع كده السمنه العايمه على الوش، وفي نفس الوقت لو رز بيبقى مفلفل وطعمه من الاخر، يعني حاجه شهيه جدا. هنا بقى هبتدي اضيف الميه. ضفت الميه كده لغايه ما غطت السطح، هغطيها استناها كده دقيقتين. اول ما تبتدي تغلي تمام هوطي عليها واسيبها. هنا غليت. هنبتدي بقى الريمه دي كلها لازم تتشال. ليه؟ لان هي يعتبر فيها الزفاره، فاحنا بنشيل كل الريمه دي بعيد عن الحله بتاعتنا، ونغطيها ونسيبها حوالي لو الفراخ كبيره يعني من تلت نص ساعه على نار هاديه. مش هتتهري ولا اي حاجه، بس لا، نقطة مهمة، أول ما تطفوا عليها لو كانت استوت تمام نخرجها بره الشوربة. ليه؟ لأن لو سيبناها زيادة هتتهري. تمام. فيفضل ان انت لو هتسيبيها في الشوربه يعني خليها 3/4 تسويه. تمام. شايفين الجمال وشايفين المنظر؟ شويه شوربه يعني اللي هم بيرموا العظم يعني من الاخر. اطبخي بقى بيهم وشرفي ضيوفك، وفعلا هتلاقي بقى الطبيخ ليه نكهه تاني خالص. شايفين يعني الواحد بيبقى عايز يشرب وهو بيوقف يسويها بالمنظر ده. حاجة جميلة جدا جدا جدا، يعني طريقة ووصفة بسيطة جدا. ونرجع كده للوصفات القديمة، يعني اهو بنحاول نجمع ما بين الجديد والقديم. هنا كانت خلاص استوت، يعني انا طفيت عليها وبقيت تمام. شايفين الدهن بقى والسمنة بتاعته عايمة على الوش ازاي؟ بصوا بقى الكوباية دي يعني ايه، يرم العظم فعلا من الاخر. اي حد عنده برد يعني اعصروا ليمونه عليها واديها له، بجد تحفه جدا جدا جدا. تخيلوا بقى لو طبختوا بيها يعني رز او اي خضار هيبقى طعم الاكل ايه. بجد كانت طريقه جميله جدا، انا معتمداها من زمان جدا. شايفين هنا المنظر؟ يعني منظر جميل جدا جدا. حاجه كده
يعني واللي بيقول الدهون دي غير صحيه، لا الدهون دي صحيه، لان هي مش مشبعه ولا اي حاجه. الدهون دي صحيه وما تعليش الكوليسترول لو خدناها في الحجم المعتدل. ده كان فيديو وصفه النهارده، اتمنى يكون نال اعجابكم، واستنوني قريب ان شاء الله.